روحوا شوفوا. عندكم شاطح، عندكم شاطح، شاطح عليه، عندكم شاطح عليه. مسكين راقد في امان ربي، راقد في مكان خدام من الليل، مثل من الليل قاعد فاتح عليه، ميت بغا يرقد. عندكم وين راقد وعندكم شاطح عليه. وري له حبيبي خويا، وري له. عندكم حاشا خويا. من 2018، من 2018 كي نروح نهضر معاهم يقول لك روح تزوج. est-ce que هذه حاله يتزوج فيها بنادم؟ est-ce que واحد يعطيك مثال؟ ها راهم ديبلومات، نوريهم لكم ثاني. ها راهم permis catégorie، ها راه وينه. اذا ماشي جزائريين نقولوا لنا. الله غالب، نضرينا بزاف خويا. خوتي، من 2018. السلطات شوفوا غير في هذه المراة، هذه مجاهدة جدتها، ها هي معروفة وكاع. ولي لها الحيوين بالك على ربي. بارطاجونا هذا ال live، بارطاجونا هذا الفيديو. قع عليك الزريعه ولا داك طلياني داك تاع تلمسان. On va se معاهم، on va se معاهم. في وجه ربي خوتي، في وجه ربي. قول لهم عندنا حاجة. ها شو يقول؟ عاونوا صاي سيد ولي، عاون اخويا. ما قضيتش، عاون مسكين تسقى عليه. ايوا سيد ولي، ربي يعاك ان شاء الله. عاون الانسان هذا، والله مسكين مقطوع مسكين. والسلام عليكم.